أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. बालिग मर्द व औरत की मैयत के लिए दुआ। अल्लाहुम्म अग़फ़िर लिहय्यिना व मय्यितिना وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. صدق الله العظيم.